لا أريد حديثا في غير شأن العراق، فلا يشغلني شاغل غيره، ولهذا جمعتكم هنا. فإن العراق قد كثر ماؤه وكثر غوغاؤه وعظم خطه وعسر إخماد نيرانه، فهل من ممهد للعراق بسيف قاطع وعقل جامع وقلب ذكي فيخمد نيرانه وينتصر لمظلومه فتصفو البلاد وتأمن العباد؟ من؟ يا أمير المؤمنين، أنا. أنزل يدك يا حجاج. ما لي أرى الرؤوس مطرقة والألسن معتقلة. يا مولاي، إني للعراق، وإني قاهر الفساق ومطفئ نار النفاق. لا أراك لها يا حجاج.